سلام زخبركم أنا فتواتن بيسبنا channel كم يتخونوا لمون كم ترمود فليز بلز عباتات نباخوم كبل الكميم عب العلي سراويت التجراي عب كبابي شررينها حادش وج كم زتولع تفليت لهم زي وج زي دما ناي مجمرتان ناي مودعتان كخوني خلي تباهيلو قمة تباهي وزلو عابي وج انت خون بمنجستي كل التجراي ون عادش وج كم استخفت لهم علوم علاوي جرم لهم بتمساسالي من قدون سراويت عرمنا شعبياون زخينات أتيولهم لما عندي قطري ساعة سلستن فرقنا كبابين سراويت شعبية بكبيد برت متقعتي كفيتو كم زلون عاب العليو زبز حزلو حدش جفجف دما كقواز أرو كم زي كألن اقرأ يوزن دما ناب زبلون بطاطات يحد مهلاوم تفليت لهم سراويت هزبي تقراي نمتنات انتحدد زمس سراويت أبي أحمد لومي عدت إسران حموشن خلتشحن عسر شمونتن عامة مرت نجوه ساعات عسرت خلته بعنفة معراب كل وج مخفاتو زتفلت أكوينم وجن مكاد عب 4 بوتات مدافع دما تخيل صوني حيوم عب راويان ما جنس علي بعخرن ما يكدران تولد ما ديازن برم مدفع تتخيلو زنا حنت خون بتوسخون عب راويان زركب عبي وتدراوي كامب عند خدام تخيلو صوني حنت خون عب ناي تولد هايل حرشة مدافع تخيلو مصنحن كعب بركة وسئيل خان مدافعات تخيلو بمصنح تخون لمون بقلعنا بسراويت تجراي مدافعات استكوسن تخون صنحيلو دما اغرنياون جميرلهم ازي جنسايدر عب معالتي كب 4 እስከ 5 بنفر تقبلون سراويتا معرفو نفرت تركان النرقف زقنين تخون حزيون عشحات يرقف ملاي تفليطلهم كابزي حليفو ازي صلاي ناي بعر اندستري مالتون جنفر اندستري بعخره عب مايكادرا زركب اندسترينا ام مايكادرا وي دمي نلوغدي موصي زركب چبود فابريكا وانا مكفافلي عدقي تانكتاتن مدافعن بحفشان كابو ناتبقس يو نسراويت تግራይ كصنت كوينات كفيت زولم بحفشا سراويت بيبي عبد علي سراويت تግራይ شررينا زركب قلع كوينات كم زخفته يوم زي بكل عنفت كجمر يقررب كم زلون مفراط زتخاله خوينم ناب تግራይ لعلي شمونت ازيتاتن 4 مكنايزتن اصقيعو كم صنح دما ذكريوم سراويت بيبين جنوسايدر ابي احمدن حزب تግራይ كيطف كم زيدقس زفكرو زصنح حزي قلع كوينات جميرو كم زلوم مفلاط دما اقداسي كوينلهم بتوسخون عب هلو كنتات عملكيتو كاب منغستاوي تግራይ زتبحاوه اواناوي مغلص ونه كم زلو استفلط كوينم بعلون كم سبر زينا برهاوي كلاوي منغست تግራይ بدمص مويانا ابيلو كم زسعب زغيبولم لمعنتي علت 25 حمله 2018 نغو 12 ساعات زجمره وق دبداب سراويت نفرتي ابي احمد الون سلستن فرقان اكبابي قتربون حدش وق مس شعبيا كم استخفت ايو تفليتو زلم يخون دا امبر ابت خبابي زنبرو تديف خبيد مغدعتي يبصحم ولا كنت هالين نجر جن بعبلالنيتن صبالنيتن تديف يقصل كم زلو تفليتلهم اتي كاب دمص ويانه بمنغستي تግራይ زقربه مغلص يدما خمزي صعب كقربلكم يي اب هلو خنتات عملكيتو كاب منغست تግራይ زتوهابه مغلصي جونسايداون ولق ملاخن سرعات بلصغنا حزب تግራይ نمصنات كايرو صنح كل مداو كبان عصوان بدرورن تلااختي عطواتن كوبصح صنع متقعتي نابزل على براخه بموساد لومي اسران حموشن حمله 2018 عامه مهرت كاب وغحتا جميرو ابزوبا معراب تግራይ بانفت شررينا قلع وج جميرالهم از سرعات ناب سلطان كاب زمص جميرو عبد علي حزب تግራይ جونسايد اوجو كلهم عينتات عالم لخاو جبنات زفصمن ام فصام صنحن كوينو دحري مفررام سممع بريتورياون انتخونه حزب تግራይ نمنبركاخن نمبتتانن كابزلو كوتور باهجي تبغيسو زتفرالي وديتات كبان عصوان وتادراوي مقرباتن خجبر دحر مصناح داغم تግራይ نمورارن حزبي نمبراسن تبغسو وسيدو وج كفيتلنالهم سلازخونه اب وشتن وصان اتنبر حزب تግራይ كلهم حيلتات صصتا تግራይ بهراوያን حيلتاتن تقالستن تግራይ سيفيل محبرات تግራይ تكالات ሃይማኖት ትግራይን ካሎት ዝምልከቶኩም አካላትን بهراو ህልውናና ንምርግጋጽ ኣብ ዝካየድ ፍትሓዊ ቃልሲ ዘበት ንብሄራዊ ብርሰት ኢልኩም ሎምውን ከም ትማሊ መስተንክራው ታሪክ ንምስራሕ ተዳለው እናጸዋዕና እቲ ተጀሚር ዘሎ ዳግም ወራርን ጽንተትን ዝምልከቶ ምዕባለታት
በቢእዋኑ ብዝምልከቶም አካላት ዘድሊ መብርህን መግለጽን ዝውሃብ ምዃኑ ክነፍልጥ ንሕብር በዚ አጋጣሚ ድማ ህዝብና ግቡእ ጥንቃቄ ንኽትገብር ነተሓሳስብ ማሕበረሰብ ዓለም ጆኖሳይዳውን ውልቀ መላኽን ስርዓት ብልጽግና ኣብዚ ዞባ ወሊዕዎ ብዘሎ ኩናት ከስዕቦ ዝኽእል መዘዝን ግንዛበን ክወስዱ ይግባ ኢሉ ብሔራዊ ክልላዊ መንግስቲ ትግራይ 25 ሐምለ 2018 ዓመተ ምህረት መቐለ لومسد ما دميغا وانا زي تفلتو لواح مربتا عبدي ونكم سبات ينفقد يوتا نافيتك زورا فكار مفترا عبدي حمرا ኣብ ህልው ኩነታት ኣመልኪቱ ካብ መንግስቲ ትግራይ ዝተወሃበ መግለጺ ጆኖሳይዳውን ውልቀ መላኽን ስርዓት ብልጽግና ህዝቢ ትግራይ ንምጽናት ከካይዶ ጸንሐ ኩለ መዳው ክባን ዕጽዋን ብድሮንን ተላእኽቲ ዕጥቋትን ከብጽሖ ጸንሐ መጥቃዕቲ ናብ ዝለዓለ ብራኸ ብምውሳድ ሎሚ 25 ሐምለ 2018 ዓመተ ምህረት ካብ ወጋሕታ ጀሚሩ ኣብ ዞባ ምዕራብ ትግራይ በኣንፈት ሸረሪና ቁሉዕ ውግእ ጀሚሩ ኣሎ እዚ ስርዓት ናብ ስልጣን ካብ ዝመጽእ ጀሚሩ ኣብ ልዕሊ ህዝቢ ትግራይ ጆኖሳይድ ኣውጁ ኩሎም ዓይነታት ዓለምለኻዊ ገበናት ዝፈጸመን ኣብ ምፍጻም ዝጸንሐን ኮይኑ ድሕሪ ምፍራም ስምምዕ ፕሪቶሪያ እውን እንተኾነ ህዝቢ ትግራይ ንምንብርካኽን ንምብትታንን ካብ ዘለዎ ኩቱር ባህጊ ተበጊሱ ዝተፈላለዩ ውዲታት ክባን ዕጽዋን ወታደራዊ ምቅርራባትን ክገብር ድሕሪ ምጽናሕ ዳግም ትግራይ ንምውራርን ህዝቢ ንምብራስን ተበግሶ ወሲዱ ውግእ ከፊትልና ኣሎ ስለዝኾነ ኣብ ውሽጥን ወፃን እትነብር ህዝቢ ትግራይ ኩልኹም ሓይልታት ጸጥታ ትግራይ ብሔራውያን ሓይልታትን ተቃለስትን ትግራይ ሲቪል ማሕበራት ትግራይ ትካላት ሃይማኖት ትግራይን ካልኦት ዝምልከተኩም አካላትን ብሔራዊ ህልውናና ንምርግጋጽ ኣብ ዝካየድ ፍትሓዊ ቃልሲ ዘበት ንብሔራዊ ብርሰት ኢልኩም ለምውን ከም ትማሊ መስተንክራዊ ታሪክ ንምስራሕ ክትዳለው እናጸዋዕና እቲ ተጀሚር ዘሎ ዳግም ወራርን ጽንተትን ዝምልከት ምዕባለታት በብእዋኑ ብዝምልከቶም አካላት ዘድሊ መብርህን መግለጽን ዝውሃብ ምዃኑ ክነፍልጥ ንሕብር በዚ አጋጣሚ ድማ ህዝብና ግቡእ ጥንቃቄ ንኽትገብር ነተሓሳስብ ማሕበረሰብ ዓለም ጆኖሳይዳውን ውልቀ መላኽን ስርዓት ብልጽግና ኣብዚ ዞባ ወሊዕዎ ብዘሎ ኩናት ከስዕብ ዝኽእል መዘዝ ግንዛበ ክወስድ ይግባ ብሔራዊ ክልላዊ መንግስቲ ትግራይ 25 ሐምለ 2018 ዓመተ ምህረት መቐለ እምበኣር ከስኦ ክቡራትን ፍትዋትን ተኸታተልትና ንሎሚ ዝሓዝናዮም ዛዕባታት እዞም ክትሰምዖም ጽናሕኩም መስል ነይሮም ክሳብ መወዳእታ ሓቢርኩምና ስለ ጽናሕኩም እንዳመስገንኩ ቅድሚ ምውጻእኹም ግን ከምቲ ልሙድ እዚ ቻናል ንኽዓቢ እዚ ቪድዮ ድማ ናብ ካልኦት ንኽበጽሕ ላይክ ሼር ኮመንት ብዓቢ ድማ ሳብስክራይብ ከይገበርኩም ከይትወጽኡ ኢኹም